اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. العملية مش سهلة والله العملية مش سهلة، صعبة جدا يا أخي الفاضل، فركز معايا. ده يصح أن يقال، والآية صريحة واضحة، ده عذاب في القبر. في آية ثانية يقول الله جل وعلا في سورة غافر دليل آخر على أن عذاب القبر موجود: فوقاه الله سيئات ما مكروا. ربنا يجينا من مكر الماكرين يا رب، واجعلنا من الذين لا يأمنون مكرك. قولوا آمين آمين يا رب العالمين. اسمع الآيات: فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. المسألة إذن مش سهلة، المسألة مش سهلة. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. سوء العذاب خلي بالك، من الجائز أن يكون العذاب الدنيوي، ومن الجائز أن يكون عذاب البرزخ القبر. في الآية دي الآية صريحة: وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليه. عذاب القبر البرزخ، يبقى إذن في عذاب في القبر. ما توحد وتقول لا إله إلا الله، ما تصلي على رسول الله. اسمع الآية: فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. الله أكبر. وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة. إذن دليل قاطع على إن في عذاب قبر من القرآن. في ناس بتنكر عذاب القبر على فكرة، أنت يا ويلك اللي بتنكر. خايف عليك من ربة الرحمن، خايف عليك من وسوسة الشيطان، خايف عليك من هجرك للقرآن. فأنت أول ما تخش القبر يقول لك تعالى بالأحضان يا أخويا تعالى. امال ايه؟ تنكر عذاب القبر والآيات صريحة واضحة. ذكر عذاب الدارين في هذه الآية ذكرا صريحا واضحا كوضوح الشمس في ضحاها وكالقمر إذا تلاها. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون سوء العذاب. اللهم نجني وإياكم من عذاب القبر ومن أهوال القبر. أمنوا قل آمين لعل الملايين إذا أمنوا وهؤلاء القوم لا يشقى بهم جليسهم. الله أكبر. الله أكبر لو استخدمت التقنيات في تطبيق شرع رب الأرض والسماوات.
خلي بالك والله العظيم، أقسم بالله هذا الكلام لنفسي أولا. أثبتت التجارب وأثبت الواقع، وما كناش محتاجين للتجارب ولا الواقع، لأن عندنا قال الله قال الرسول. بس للأسف أحيانا الأمثلة هي اللي بتوقع الإنسان في هذا الأمر، فتخليه يفهم إن ما حدش ينفع حد إلا عمله أمام الله. في عذاب قبر، في عذاب قبر. قال تعالى آية ثانية: فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبح وإدبار النجوم. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وهذا يحتمل أن يراد به عذابهم بالقتل وغيره من عذاب الدنيا، وأن يراد به عذاب البرزخ، لأن كثير منهم مات من غير ما يعذب في الدنيا، تلاقيه منعم. حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون، أول ما تحصل الصعقة لهم يحصل العذاب. ومن مات فقد قامت قيامته. والكيد بقى وشغل المكر مش هينفع النهارده. وخلي بالك يا مسلم أن هناك حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم يؤكد هذه الآيات. حديث عن النبي محمد في الصحيحين، وهذا الحديث المشهور عن البراء بن عازب الذي حدثناكم عنه، عن حبيبي وحبيبكم النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وهنتكلم عن الأدلة أيضا من السنة عن عذاب أهل القبور. لكن اقرأ الآيات. لما أخرج البخاري في كتاب الجنائز هذا الكلام، قال رب العزة جل وعلا: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. خلي بالك، لا إله إلا الله حين يخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن المسلم إذا سئل في قبره شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. وفي لفظ نزلت الآية التي بين أيدينا كما جاء في الصحيحين، نزلت في من يقبرون فيعذبون في قبورهم حين لا يستطيعون نطقا من ربك فلا يستطيع. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت، أي لا إله إلا الله محمد رسول الله، هو في القبر. وقيل أنها نزلت أيضا في هؤلاء الذين لا يستطيعون نطقا من ربك لا يدري، ما دينك لا يدري. والله المسألة سهلة، أنا ممكن أنطقها دلوقتي وأنا على الهوا وما شاء الله يعني
لكن في القبر هتبقى العملية صعبة جدا. اللهم ثبتنا وإياكم على الحق واليقين يا رب العالمين. عذاب القبر، عذاب البرزخ، أمر ثابت وواضح، ولا يمكن لأحد أن ينكره إلا مبتدع، والمسألة جد خطيرة، وكل سيدخل إلى القبور كما ذكرتكم من قبل. ومن أنكر عذاب القبر كما قلت لك بعيد عن الصراط المستقيم. البخاري ومسلم أخبر وغيرهم أخبروا عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث أمي وأمك عائشة رضي الله عنها وأرضاها، قال النبي صلى الله عليه وسلم: عذاب القبر حق. ده في البخاري ومسلم. مش عارف، لسه في ناس على فكرة بتنكر عذاب القبر عشان تبقى عارفين. أنا مش عارف هيحسوا إمتى. عذاب القبر حق، البخاري ومسلم، عن سيد الخلق محمد من حديث أمي وأمك عائشة. عذاب القبر حق. هتولع الدنيا والناس مش حاسة من حواليك. عذاب القبر حق. وزاد الدالمي أنه لا يسمعه الإنس والجن ويسمعه غيرهم. خلي بالك أنه ممكن أنت معدي بالحمار بتاعك عافانا الله وإياك جنب المقابر يحس ويسمع بعذاب القبر. خلي بالك أنه أنت بتمر في المقابر ومش واخد بالك، ممكن أي شيء معاك يستشعر عذاب القبر، خاصة من الأنعام البهائم. حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم أيها الأحبة: يا لهذا القبر، يا لهذا القبر، سنقبر والله. تذكره، الله يكرمك، واسمع كده وحد الله وقل لا إله إلا الله. قبورنا تبنا، قبورنا تبنا، ونحن ما تبنا. قبورنا تبنا، ونحن ما تبنا. يا ليتنا تبنا من قبل ما تبنا، فكم يرانا الله، فكم يرانا الله في سرنا نعصى، فكم يرانا الله في سرنا نعصى، ونحن بين الناس نفيض بالإخلاص. قبورنا تبنا، ونحن ما تبنا. يا ليتنا تبنا من قبل ما تبنا، فالقلب بي يسأل إلى متى نغفل، فالقلب بي يسأل إلى متى نغفل. ما بالنا نعلم لكننا لا نعمل. قبورنا تبنا، ونحن ما تبنا. يا ليتنا تبنا من قبل ما تبنا. خايف عليك من غضبة الرحمن، خايف عليك من وسوسة الشيطان، خايف عليك من هجرك القرآن، خايف عليك. تعال يا إنسان، بحر الفتن غطار، خايف عليك من النار. ودع سنين الألم، ارجع بدمع الندم، ابحث عن الشيطان واسمع كلام النبي في الرحمة يا حي. نحبكم في الله، وقانا الله وإياكم عذاب القبر. السلام عليكم ورحمة الله.
خايف عليك من ربك الرحمن، خايف عليك. أغيب وذو اللطائف لا يغيب، وأرجوه رجاء لا يخيب، وأنزل حاجتي في كل حال إلى من تطمئن به القلوب، فكم لله من تدبير أمر طوته عن المشاهدة الغيوب، ومن كرم ومن لطف خفي، ومن فرج تزول به الكروب، وما لي غير باب الله باب، ولا مولى سواه ولا حبيب، لله باب ولا مولى سواه ولا حبيب، كريم منعم بر لطيف، جميل الستر للداعي مجيب، إلهي منك إسعادي وخيري، إلهي منك إسعادي وخيري، ومنك الجود، إلهي منك إسعادي